تعال تعال هنروح نطمن على اخويا وليد واختي نعمه. وانت فاكره اما تعقبي لي كده يعني انا هخاف منك ولا ايه يا نعمه؟ ايه يا نعمه؟ ايه يا في ايه يا نعمه؟ بتعقبي له ليه؟ ما تعقبيلوش. ولا جه معاك الكلام ان انا كيوت ولا حاجه؟ لا يا اخويا وليد انت مش كيوت. بس ثانيه يا اخويا وليد، ايه المشكله لو انت طلعت كيوت؟ ما البنات بتحب لا مش نعمه، نعمه مش هتحبك لو انت كيوت. لا خلاص انت مش كيوت. اوعي غرك السلسله الدهب اللي انا لابسها دي. ايه قلت ايه انت؟ ممكن نعيدها تاني؟ السلسله الدهب اللي انا لابسها دي سلسله. سلسله ايه؟ ده انا اصلا سارقها. بتقول ايه انت؟ سارق ايه؟ سارق ايه وبتعترف بالموضوع ده ليه؟ ما حدش فتح بقه، ما حدش اتكلم. وليد عارفه يا حبيبي اللي انت هفاف. ايه يا نعمه؟ ايه يا نعمه؟ كمل تصالح مع النفس اللي هو ايه اللي عارفه ان انت هفاف؟ انا ما اعرفش الخلفيات دي عن قصه حبكم، ما انتوا ما قلتوليش. قال لك عليا اللي انا دكتوره؟ اختي نعمه من فضلك اختي نعمه، انا مش عايز اتصدم فيكي. انت مش دكتوره وده موضوع واضح جدا. انا اتصدمت في اخويا وليد، لو سمحتي مش عايز اتصدم فيكي. ها؟ احنا شبه بعضينا يا وليد. يعني ايه؟ يعني ايه يا اختي نعمه؟ يعني ايه انتوا شبه بعضيكوا؟ انت كمان هفافه. صدمتوني فيكوا مع اني كنت اتعلقت بقصه الحب دي. خلاص انا هبلغ عنكم. الو السلام عليكم. بوليس النجدة، ممكن اعمل اوردر؟ ممكن ابلغ عن لو سمحت انا عايزك تقبض على وليد ونعمه دلوقتي. لا سارق سلسله وعامل مشكله واختي نعمه طلعت زيه. السلام عليكم.